الصراحة هادشي اللي طرا كيعصب وكلنا تعصبنا، ولكن كنحاول نشوفه من منظور اخر. ما خصناش نلوموا اننا تعاملنا معاهم، درنا اكثر ما كيخصنا نلوموا روسنا وخصنا نركزوا على روسنا. انا كنت كنقولهم دائما، الانسان اللي كيلوم صحابو، اللي كيلوم الدوله، اللي كيلوم شي حاجه، كيبقى حاصل وما كيزيدش قدام. بعض المرات راه كتكون في عائلتك والناس اللي قراب منك كيكونوا ضدك، ولا ما كيبغوكش تنجح، ولا ما كيبغوكش توصل. الحل الوحيد باش تمشي مزيان في حياتك هو تسمح ليهم. علاش؟ باش انت تليبيرا منهم وتحول هذيك الطاقه، بلاصة ما تمشي تبقى تحيت، راه نفس l'énergie، تمشي تحول راسك تقول داروا لي هذه حتى هي بوحدها énergie، وتبغي ترجع ليهم الصرف وتبغي دير هاد l'énergie، غتشدها وتحولها وتنجح فيها وتجاوب بالنتائج. déjà هضرنا على المنتخب ديالنا، راه déjà درنا شحال من حاجه، زعما تبارك الله، راه الشبان داو بطوله العالم، راه دينا شنو درنا في la Coupe du monde، شنو درنا في كاس العرب. خصنا هادشي ما يهرسناش، هادشي قوينا، نزيدوا للقدام، نامنوا بروسنا. وديما لا جاوبتي الناس بالزوين كتكون زوين، ولا جاوبتيهم كيف ما كيتعاملوا كتصنف راسك بحالك بحالهم.